تعالوا نشوف السؤال الرائع ده مع بعض. واحد عنده 26 سنة جاي بإيه؟ ب 3 months of progressive fatigue و weakness. وزي ما اتفقنا progressive fatigue و weakness ده general feature بتحصل مع كثير من الأمراض من blood disease زي الأنيمياز الانdocrine disorders إلى آخره، أنواع كثيرة لا حصر لها. ولكن لما بيقول لي في بالور وإنه ويك، البالور ده ينديكيت ان انا احتمال يقصد ايه في انيميا حاصله هي اللي عامله البروجريسيف فاتيج دي. البلاد تيست بينت لنا انيميا with normal white BCs وبليتلت كاونت، يعني ما هياش ابلاستيك انيميا من الاول كده، وما هياش ميجالو بلاستيك انيميا. البي 12 فوليك اسيد بيقللوا الثلاثه لان بتاثر على الدي ان ايه، فبتقلل الثلاثه. فهنا هو احتمال اخر، وبيقول لي نورمال ليفل اوف فيرتين، يعني كمان بيريحنا ويقول لنا انها ايه، ما هياش ايرن ديفيشنسي ايه انيميا. ما هو نورمال فيرتين، لا اما لو ايرن ديفيشنسي انيميا الفيرتين بتبقى ايه قليله، لان بايه بتكون ايه مستهلكه في ان هي تسبلاي البودي، والستورز كلها توتالي بتقل، اذروايز ما يحصلش الانيميا. لو هي سليمه هتقدر تعوض، فهي بتوصل انها تقل. دي انديكيتور يقيني لان في ايرن ديفيشنسي. لقينا المين كورباسكر فوليوم والهيماتوكريت واطيه، والمين كورباسكر فوليوم واطي ولو توتال ايرن بايندينج كاباسيتي. الكلام بقى ايه المكعبل شويه، ومالتيبل ابنورمال سيلز. وتعالوا نتفرج على واحده منهم بايه بالشكل ده جوه ايه البلاد فيلم. هيموجلوبين الكتروفوريسيس كان نورمال. What is the most likely cause or diagnosis؟ شوفوا يا جماعه، لما يبقى في حاله انيميا وانا داخل في سكه ايه ان هي ما هياش ميجالوبلاستيك، لان نورمال وايت بيسيز وبليتلتس، وما هياش ايرون ديفيشنسي، اوكي، بس مديني صفه معينه اللي هي ان فيها لو هي مايكروسيتيك هايبوكروميك. اول ما تبقى مايكروسيتيك هايبوكروميك مخ بيروح على كذا ديفرنشال دايجنوستس. المخ بيروح على الايرون ديفيشنسي انيميا اول حاجه، ودي مش الحاله لان نورمال ليفل اوف فيرتين كان بقى واطي لو ايرون ديفيشنسي انيميا. مخ بيروح على الثلاسيميا، بتيجي بمايكروسيتيك هايبوكروميك انيميا، ديفكت في الهيموجلوبين والخليه نفسها ما بتتكونش قوي لان الهيموجلوبين قليل، بتبقى صغيره، بتبقى مايكروسيتيك هايبوكروميك كديفرنشال. ولكن بتبقى كل الميتريكس الثانيه سليمه، يعني هتلاقي التوتال ايرون بايندنج كاباسيتي هتلاقيها نورمال، مش هتبقى واطيه اللي يخليها توطى. وبنضع حاله ثانيه بقى هامه جدا اسمها سيدروبلاستيك انيميا، وفي انيميا اوف كرونيك ديزيزز. انيميا اوف كرونيك ديزيزز العيانه دي لسه بقى لها 3 اشهر وما اشتكتش من شيء معين، ما قلناش هنا ان مثلا بقى لها مثلا سنين مريضه بمرض واضح عضال مثلا. فهنا دخلت في حته السيدروبلاستيك انيميا. في حاجتين هنا يقولوا لي انها سيدروبلاستيك انيميا. شكل السيل دي اللي مترسب بره ده دي رينج سيدروبلاست، ايه الايرن الزائد مترسب. ايه حكايه الايرن الزائد؟ والسيدروبلاستيك انيميا دي مشكله في ان الايرن يدخل جوه الهيموجلوبين موليكيول، مش عارف يدخل، هو موجود بس مش عارف يدخل لاسباب معينه، ممكن نقص فيتامين بي 6 الشديده في بعض الكيسز الهيريديتري، ممكن بعض الاسباب الاخرى زي ما هنشوف دراجز الى اخره تمنع الايرن انه يدخل جوه الايه الهيموجلوبين. فقوم يعمل ايه يعني؟ هيروح هيبدا يترسب جوه الار بي سيز بالشكل ده ويدي وات وي كول رينج سيدروبلاست. دي كلو للسيدروبلاستيك انيميا. بس في الكلو الثاني الجميله قوي، ان لما الايرن مش عارف يدخل في الهيموجلوبين هيبدا ايه يمسك في ايه، ادي الفيرتين اهو، ادي الفيرتين ستورز اهي، الايرن بقى سايب يعني ما هو مش داخل في الهيموجلوبين، فيبدا يمسك ايه في الستورز بتاعته. يوم قدره الستورز دي انها تاخد نيو ايرن في الاختبار، لما اعمل لها اختبار الايرن بايندنج كاباسيتي هتبقى قليله جدا لانها مليانه ايرن. الايرن في السيدروبلاستيك انيميا ما فيهوش مشكله، هو ذاته هو موجود. ولما مش عارف يدخل في الهيموجلوبين هيروح فين؟ هيمسك في البروتينز بتاعته الستورج بروتينز دي، وبالتالي يقلل الايرن بايندنج كاباسيتي، لان خلاص طالما اتملت بالايرن السايب ده
ما بقاش عندها قدره تاخد ايرن، فالايرن بايندنج كاباسيتي اللي هي قدرتها انها تبايند نيو ايرن ضعفت وقلت. فعكس خالص الايرن ديفيشنسي انيميا، لو ما فيش حديد هنا اهوت خالص تبص تلاقي ايه بقت قادره تمسك في الاختبار في الحديد اللي انا حاطه، ويبدا تبص تلاقي الايرن بايندنج كاباسيتي تزيد. لو هي ايرن ديفيشنسي انيميا الايرن بايندنج كاباسيتي قدرتها انها تمسك في مور ايرن بتزيد، ولكن هنا الايرن عالي فيمسك في البروتينز ويخليها غير قادره انها تستوعب نيو ايرن، تقوم تقل التوتال ايرن بايندنج كاباسيتي. مش كومن قوي نشوف امراض فيها دي على فكره. فيبقى انا هنا عندي حاله بدانا ببروجريسيف فاتيج وويكنس وبيل سكين، يبقى بيقول لي انيميا. انيميا دي ومعاها نورمال وايت بيسيز وبليتلتس، يبقى ما هياش ميجالوبلاستيك. الميجالوبلاستيك الاثنين ايه بيقلوا لان دي ان ايه مشكله في تكوين الدي ان ايه بسبب بي 12 والفوليك اسيد. نورمال في الريتين يبقى مش ايرون ديفيشنسي وخلصنا. دي وهي مايكروسيتيك هايبوكروميك هندخل في الديفرنشال دايجنوسيس. الديفرنشال دايجنوسيس يوم ما الاقي لو توتال ايرون بايندنج كاباسيتي يبقى الايرن عالي وماسك في البروتينز ومخلي الكاباسيتي بتاعتها انها تمسك في نيو ايرن قليله، وده يمشي مع شكل الخليه الكاركترستيك ده الرينج سيدروبلاست اللي هي ترسيب الحديد هنا اهوت كهيموسيدرين جرانيولز هنا تترسب لانه مش عارف يدخل جوه الهيموجلوبين فبيبدا يترسب في السيتوبلازم ويديني الرينج سيدروبلاست دي، ولذا تشخيص الحاله كان سيدروبلاستيك انيميا. فيوم ما الاقي يا اما الرينج سيدروبلاست دي يا اما لو توتال ايرون بايندنج كاباسيتي في حاله مايكروسيتيك هايبوكروميك انيميا زي دي، على طول مخي يروح لسيدروبلاستيك انيميا اللي هي بتبقى سببها ديفكت في الهيموجلوبين سينثيسيس، مش عارفين يدخل الايرن جواه مش عارف يدخل فيبدا يترسب بره زي ما شفنا. it can be hereditary وريليتد لفيتامين بي 6 deficiency، ولذا ساعات بعض الحالات تستجيب لهاي دوز اوف فيتامين بي 6 او acquired. امتى نشوف acquired سيدروبلاستيك انيميا؟ دي ممكن تيجي في التوصيلات matching questions مع الالكول الاي ان اتش والليد بويزنج. يعني هو ممكن يجي لك نفس الحاله دي بس يقول لك الاختبار مين موست لايكلي تبقى كوزد بايه وحاطط لك الالكول، حاطط لك اي ان اتش ايزونايازايد اللي هو بتاع الانتي توبركلوز دراج، او الليد بويزنينج. لو تفتكروه في التوكسيكولوجي بيمبيد الايرن هو يدخل جوه الهيموجلوبين وبيعمل سيدروبلاستيك انيميا. فهو ممكن ما يجيش الحاله ستريت فورورد كده، يروح يجيب لك اوبشنز ويقول لك اختار مين يعمل دي، مين يبقى معاه التوتال ايرون بايندنج كاباسيتي واطيه زي الحاله دي، مين معاه الخليه بالمنظر ده، وحضرتك او حضرتك تبداوا تختاروا الالكول اي ان اتش ليد بويزنينج. طب الحاله دي ممكن تستجيب لعلاج بايه؟ ممكن السؤال يجي بهاي دوز اوف فيتامين بي 6 بعض الحالات بتستجيب له كويس جدا نتيجه ان كل الهيريديتاري كونديشنز دي بيبقى معاها ديفكت بيتعالج بالهاي دوز اوف فيتامين بي 6 يسمح للايرن ان هو يبقى انكوربوريتد داخل الهيموجلوبين مولكيول ويعالج له في اللحظه دي السيدروبلاستيك انيميا الموجوده. والى اللقاء مع سؤال قادم باذن الله.